السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رانا في بليدة جبال شريعة، رانا طالعين شريعة، رانا في تيليفيريك. راني ميتة بالخلعة، عندي la phobie. هاي ليك هادوما الجبال ما شاء الله، يخلق الله ما يشاء. دزاير شابة من العرض من الغرب للشرق الجنوب، مرحبا بكم. هاي ليك ما على باليش علاش la façade ماهيش تبان مليح parce que y a flou، mais ما نحب نشارككم معايا الجبال. هام ليك ولادي. أوه. أوه. راني ميتة بالخلعة، راني بالسما والهوا. انا الطيارة ما خفتهاش mais téléphérique non. Enfin هامليك الجبال، هامليك هامليك. مرحبا بكم، ان شاء الله نوصلوا بخير وعلى خير parce que راني ميتة بالخلعة. Enfin كما نقولوا اللهم اني استودعتك نفسي واولادي والمسلمين قاعدتك واولاد المسلمين قاعدتك، ومرحبا بكم. وراني ميتة بالخلعة. Non ما تخافش ما تخافش ما تخافش ما تخافش. هاي ليك انا طالعين تيريفيريك. الله اكبر. Alors là منايا ما نعرف الا يتبان لكم. دوك نحطو ايوه. هاي ليك انا 22. ملحقين ملحقين. هاي ما راهي ميتة. انا حتى 23. هاي ليك. نقف 27 نحبسو 30.